اليوم راح اسوي لكم vlog بالشارع. شوفوا هذا الشارع، ثانية البيوت. السلام عليكم اصدقائي. طبعا هذا هو الشارع، شوفوا الشارع والجو حلو والدنيا عصر. هذولي شدها شوفوهم هناك قاعد يلعبون، واصلين عندكم لو تشوفوهم دوليك قاعد يلعبون بالبايسكلات وهاي ويلعبون اي لعبة، يعني هم هيك قاعدين شي يسوون لعد هم دول الناس دوليك الجهال لقب. طبعا دوليك الجهال قاعد يلعبون. هسه انا راح اسوي لكم فلوق بالشارع. دوليك الجهال شوفوهم، دوليك قاعد يلعبون هناك، شفتوهم شباب هناك هم يلعبون. طبعا ذاك بيتنا شباب، خل اشوفكم بيتنا. ذاك بيتنا، هذاك اشارككم ذاك بيتنا، وهذا من هنا محلنا. ها شباب، اصور هذول قاعدين، تعال هذول الثياب ذولي جاي تسوي تصوير فيديو. فيديو. جاي تصوير فيديو طلع صوتك طالعه. ايه. شو لك فيها فيديو؟ هاي مو قاعد، هذا بوت. هاي مو ما قاعد. تشتري على اليوتيوب؟ ايه لاش. هذه صار ابو تحسين. ايه عافية. عيش. هلا بيك جدو، هلا موسى الورد. شاطر. عافية. خذ تصوير محترم هذا صار. عيش. هذا الشباب طبعا الشارع دولي التقاء جد صورتهم. هاي شباب طبعا هذا الشارع، وذاك شيء. طبعا هذا هو الشارع. باعوا.